السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال ان شاء الله يا ربي. كي غاديين مع هاد الصهد؟ كاين الصهد بزاف خصوصا في اوروبا، كاينه التكرميله. المهم هذا هو اللي كاين. المهم حنا جينا اليوم للبحر وغادي نشاركو معكم نهارنا كيفاش داز. الصراحة احسن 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 نهار دوزناه هو هذا النهار ديال البحر. صراحة الله فوجنا الضحك والنشاط. هذا هو اللي كاين. المهم حنا راه جينا الصباح بكري، راه 7 ديال الصباح، شدينا الطريق ووصلنا للبحر لانه شوية بعيد. وصلنا للبحر، دابا حطينا الفطور، غادي نفطروا ان شاء الله. وهذيك الساعة اللي درناها ها نتوما معانا. المهم بالنسبة للبحر زوين بزاف، نقي، بحالو بحال المغرب، غير الفرق اللي بينات هاد البحر ديال اوروبا مع البحر ديال المغرب، الفرق اللي كاين الخوت هو هاد البحر كما قالت لي اختي هاد البحر مؤدب. يعني اللي عجبني انا خصيصا، انا اللي عجبني والفرق اللي لقيت هو ان البحر ديال اوروبا ما كاينش اللي كيتسوق لك. إيه، عومي بحوايجك، عومي عريانه، غوتي، زغرتي، شطحي، ديري اللي بغيتي، ما كاينش اللي يرد لك البال، ما كاينش اللي يشوفك. واللي عجبني اكثر هو ان كنا كندخلوا نعومو تليفوناتنا، مخيرة فينا عندها جوج تليفونات، مخير فينا عنده جوج تليفونات، حطينا كل شيء وكندخلوا كاملين نعومو، ما كاينش اللي يقيس لك حوايجك، ما كاينش اللي يهز لك تليفوناتك، نضادرنا حطيناهم، الدوزان يعني الماكلة، كل شيء، ما كاينش اللي يطمع لك في حتى شي حاجة، المكانات كلشي حيد، حطينا داك الشيء، ما كاينش اللي قرب وما كاينش اللي يوسوس شي حاجة. ماشي بحال المغرب، المغرب ما تقدريش انك تدخلي انت وولادك وتخلي ال parasol والحوايج وتمي داخله، يجيو يكشطوك، تخرجي تبغيها صندالتك تلقايهم واه داوها وتخسرت الهضرة والنميمة والحاضيه، يعني كلشي حاضيك، ها باش كتعومي، ها شنو كدايره، ها شنو جابوا معاهم، شنو كلاو، شنو. هذا هو الفرق اللي عجبني انا وصافي. المهم هذا ماشي موضوعنا. موضوعنا دابا هو ان هاد الكحل هذا سينيغالي كان دايز وهو يدوز وهو يحط ليا الطربوش بيض فوق راسي. انا تلفت، انا كنسحب ليا شي وحده في البنات كتضحك معايا، حتى كنلقاه كيقول لي غادي تشري راك جاك زوين. صافي قالت لي اختي شوفي، بما انه حنا كاملين جالسين وجا حطوا فوق راسك، صافي ما عليك غير تشريه. صراحة زوين بزاف وخديته. لا لا سعاد العماريه، سلام سلام على رسول الله، الى جا جا سيدنا محمد، الله معاه داها وداها داها وداها، والله ما خلاها، داها السيس محمد، والله ما خلاها، داها وداها، والله ما خلاها. محمد راه كاينه كتشوفوا، شوفوا انا خوات، شوفوا القناة، شوفوا شوفوا محمد، واش محمد وري وري سي محمد. اهدر هدر، سلم على الاخوات. الاخوات الاخوات، سلم على صحاباتي. صحاباتك، السلام عليكم. صحاباتي وحباباتي وهلياتي. صحاباتها وحباباتها وهلياتي. وهلياتي، كي دايرين؟ بخيرين؟ شدي على السي محمد. ها هو. لا. اش كتلقى؟ بوزروق. اش بغا دير بيه؟ طيبو. ايه. les pâtes ولا طماطيشه؟ ودي معاهم نسلقو ناكلو بحال الفريع. دابا سعاد غلطت. كاين اللي خاوي وكاين اللي عامر. والله ما خلاتو. نشوفوا، جربي. جاي عندكم. واو، هيرقوا بجوج. واو. انا غنطلع. شوف انا مشاهدين، ها واحد تحدي، هانتوما واحد تحدي، هانتوما عندنا هذا في المغرب كيلعبوا فيه الدراري الصغار. ملي جينا لطاليان وراتو ليا سعاد بقيت كنضحك عليها، ملي دخلنا لهنا لقيتها كلامها على حق. هانتوما اللي ما بغاش تغرق، هانتوما ارسليا، هانتوما ارسليا، انا كنعوم. الله يتزوين، الله يتضحكش عليها. هانتوما الخوت الخواتات، قسما بالله العلي العظيم تنصحكم نصيحة بالنسبة للناس اللي ما كتعرفش تعوم وكتخاف بحالي. مثلا انا دابا انا كنعرف نعوم، ولكن باش ندخل داخل ما كنعرفش، كنخاف. انا ملي درت هذا والله الا دخلت لداخل وما خفتش. هذا كيبقى حاميكم البنات الولاد اللي كيخاف يدير هذا. انا راه ضحكت عليها. صوري لي واحد صورة. لا لا، انت السي محمد، ها. واه كلشي تعرات، ما كلشيش. وهنايا من بعد ما عمنا وفوجنا، جينا باش غادي ناكلو بانينوات ان شاء الله، وعاد غادي نرجعو ان شاء الله نتبحروا. المهم حنا راه كتخرجنا غير الماكلة. صراحة داز احسن نهار بالنسبة لينا، ضحكنا فوجنا نشطنا، داز واحد النهار اللي زوين بزاف. واللي عجبني اكثر كما قلت لكم في اول فيديو هو ان حتى حد ما كيرد لك البال، وتحت تليفوناتنا كلشي محطوط، ما كاينش اللي قرب، ما كاينش اللي شاف، ما كاينش اللي بقى حاضينا، زعما ديري اللي بغيتي والله. ايوا هذا هو اللي كاين الخوت. بالنسبة هنايا كاينه انا ماشي صاحبته. وبدلني تبارك الله على سي محمد وعليا انا. هذه التعاويد ان شاء الله ديال العشية. ضربنا بانينوات في الاول، هادو عا كيدورو كي يطلعوا. الحارة واحد الزعوف، ياك الزعوف هذا. شوفي دار واحد شوية واحد الغمزه بحال ما هكا، ودار الداخل هنا وقال بدي ياكل من ناس نعس شوية وعسل، نعس نعس شوية هنا عاد نسمع. وحنا دابا غاديين في حالاتنا للدار. شوفوا راه الحال بدا تيظلم. المهم دوزنا واحد النهار غزال بزاف والله. تصوروا جينا الصباح بكري، يعني جينا مع 7 الصباح، مع مشينا واحد البحر بعيد على اختي بزاف، وبحر زوين يعني ناري سخفت البنات. نتوما هذا بحر ايطالي بحال ديال المغرب تماما، غير هذا نقي. يعني نقي، ما فيش البساله، ما فيش تخسر الهضرة، ما فيه حتى شي حاجة. الناس محترمين وهذا هو اللي كاين. نتوما كما كتشوفوا الدنيا. ها نتوما هنايا كاين الدوش، شفتوا؟ اللي بغى يدخل يدوش، اللي بغى يدخل يتشلل. ها نتوما درتي كل هذا داير اللعبات ديال الدراري الصغار تحت الشيخ وكان الشيخ كل هذا تيدير الرزايمات ديال اللعب، وليدات الصغار يجبد يلعب ويحطها تما. الشيخ ايه زوينة. Senti quanto peso?